السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. كي تشوفوا هذا ال commentaire تاع خونا، قلنا كل شهر راني نفليكسي، راهم يدوا لي في الشريحة تاعي تاع موبيليس. معناتها هنايا خونا راهم activé الرناتي او داير الرناتي، يعني كل شهر يدوا له 10 000. نروحو نديروا الغاء رناتي لشريحه تاع موبيليس، نتبعوا هذا الكود. هذا الكود نجمه 680، هذا يعطيك كامل les services تاع الرناتي باش تاكتيفيه. وحنايا باش نحوه واش نديرو؟ نجمه 680 نجمه 6 نجمة 1 نجمة 1، ونديرو dièse، بعد نديرو appel ونديرو الشريحة تاع موبيليس تاعنا. وهنا نكونو لغينا رناتي تاع شريحة تاع موبيليس. والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نجاوب على كامل التعليقات تاعكم بالتفصيل. ما تنساش تحفظ هذا الفيديو عندك، يجي نهار وين تحقه، وديرنا abonner هنا في التيك توك، وتزيدنا abonner ثاني في الانستغرام واليوتيوب، لانه راه جاي المحتوى بقوة ان شاء الله حول كامل المعلومات التقنية او ما يتعلق بالتكنولوجيا. دوك هنا دوك نوريكم كيفاش تلقاو كامل القنوات تاعنا خاصة بالانستغرام واليوتيوب والتليجرام. غادي نحطوا فيهم كامل المحتوى باذن الله، surtout اليوتيوب راه جاي محتوى بقوة ان شاء الله حول مراجعه الهواتف ومراجعة منتجات علي اكسبريس، وايضا كيفاش تصنع carte visa وحدك في البيت فقط. دخلوا هنا التيك توك تاعنا، تروحوا لل lien هاوليك هنايا. بعد ما تضغطوا على ال lien غادي يخرجكم هذه الواجهة كما راكم تشوفوا. تلقاو هنايا فوق يوتيوب، تلقاو تيك توك، تلقاو الي اكسبريس offre هنا خاصة بالناس اللي حوس على les offres تاع الي اكسبريس او المنتجات تاع الي اكسبريس، تلقاهم هنا بارخص الاسعار عندنا هنايا، و les offres كامل شابين. تلقاو انستغرام تاعنا هنايا، والناس تحوس les cours gratuits باش تعلم منهم، تلقاو هنا les cours gratuits ثاني. ما تنساوش ديروا لنا abonner، j'aime و commentaire، واي واحد عنده استفسار يخلي الاستفسار تاعه هنايا في ال commentaire، وغادي كامل ان شاء الله نجاوبوا عليكم. السلام عليكم.